جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. بس مع هيك إذا أنا جرحتك فبعتذر منك. أنا آسف، مثل ما قلت لك آرتي، أنا آسف. يا ترى الاعتذار بيصلح الأمور؟ لا تطلع فيني هيك ببراءة. يلا روح، روح جيب الأكياس. أنا روح جيبهم؟ ايه جيبهم. يلا روح جيب الأكياس من المحل وادفع له، ادفع له حق الأغراض اللي اشتريناهم. يلا روح، لا تنسى شي من الأكياس. ماشي، أنا رح جيبهم. آرتي، أنا رح آخذ الأكياس، بس هداك الغرض يلي كان. ايه ماشي ماشي، أنا ضبيته مع الغراض كمان. آرتي طيب ليه ما بتجي معي لجوا؟ لأنه في شاي جوا والشاي لسه بيكون سخن. لا برد هلأ بيكون برد. ايه أنا رح روح. آرتي أنا رايح.